السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي، كنتمنى هذا الفيديو يخدمكم شي حاجة جيدة يا ربي ان شاء الله. كما العادة اليوم غنشارك معكم واحد الخدمة ديالي. هذه ماكينة تريكو آلة النسيج، هذه الماركة تويوتا 901 KP 901. زيدتها كما دائما كندير لها ملي نبغي نخدم في موسم ديال الخدمة ديال الصوف، كنزيد لها العيون ديالها كاملين، وكنخليها واحد الفترة ديال يومين 3 ايام حتى تزيد مزيان. هذا هو ال chariot ديالها، ال chariot هذا هو اللي كنركب، كنديرو من الفوق بهاد الطريقة هذه. هكا هذا ال chariot الفوقاني وهذا ديال التحتاني. زيدتهم باقي ما تمسحوش باش نركب هذا، خصني نحل الماكينة، كنحلها من التحت هنا. نجي من الجهة الاخرى، دونك نتبتو نخرج بحال هكا باش يمشي بجوج، كيخدموا مع بعضياتهم. هاد ال chariot هذا هو باش كندير les côtes السمطه ملي كنركبو هنايا، كندير les côtes وهذا كنجيب هذا مع هذا يكون داخل فيه بلاصة الماكينة. هادو هما العيون اللي باش نخدمو، هادو هما كنتملغو راسي كنطلعهم باش نخدمو. هاد ال chariot هذا كنديرو في حالة بغيت تخدمي face واحد، كنحيد هذا وكنركب هذا. في حالة ما بغيت تخدمي هاد ال face هذا بوحدو، هذا كنخدم به جوج les faces بجوجهم. هذا اللي كتنزل تحت هنا، هذا هو ال compteur اللي كنحسب به، كنحسب به على السطور اللي خدمت، على السطور اللي خدمت. هذا هو la lampe اللي كنركب فيها الخيط ديالي. ان شاء الله معكم، ان شاء الله نشارك معكم اول حاجة نشاركها معكم هي القبعة او الطاقية. وغنشارك معكم ال matériel ديال الماكينة، باش ال matériel اللي كنحتاج فيها. عندي هادي كندير بها البانطه، فيها هنا كتشوفوها باص السنة طالعه السنة نازله، هادي كنطلع بها السنان اللي الا بغيت نخدم les côtes، اللي هي السمطه، وكنخدم وكنطلع من هنا المقابل باش تنحاول باش يكونوا ها نتوما شوف كيبانوا، كنطلع هنايا نفس الشيء. هذه هي les côtes، les côtes كنخدميها في ال chariot، كنخدميها الماكينة، هاد ال face وهاد ال face كيخدموا. ملي كنكمل les côtes كنقلب انا هاد الغراز لهنا هادشي بالقلابه كيف كتشوفوا. ها هو ال matériel باش نقلب، هذا هو ال matériel تاع الماكينة. عندي وحده، عندي واحد ولا ثلاثة، عندي هنا جوج ولا ثلاثة. عندي هادي باش نصلح شي مشكل، عندي شي مشكل في غرزه طايحة اولا كنصلح فيها المشكل، هما هادو. عندي هاد التقالات كنتقل بهم الخدمة ديالي ملي كتكون خدمة طويلة ونازلة، كنتقلب هادو باش ما كترجعش ليا الخدمة ديالي للفوق هنايا. عندي هادي المشطه، كتسمى هادي المشطه، هي باش نشد الخدمة ديالي وتيكون فيها واحد السلك داخل ديالها، كتشوفوا هنايا كيبان في هادي، ها هو هادي تيبان فيها داك السلك، هو باش نشد الخدمة ديالي. شفتوا كنعاود نخرجو قبل ما كنخرجو كندخل الخدمة ديالي، وكندير هذا السلك هذا وكنعاود نرد. هذا هو السلك. وهاد ال chariot هذا كنخدم به ملي كنخدم les côtes، كنقلب هاد العيون نقلبهم للجهة الاخرى نقلبهم، وكنركب هاد ال chariot، هاد ال chariot بلاصة هذا، كنحيد هاد الحديدة هادي وكندير بلاصتها هادي، وكنخدم les côtes ديال هنايا، كنخدم المسرح عادي هنايا. وهاد الماكينة هادي التويوتا اللي زوين فيها انها كدير جاكار، كدير جاكار ديال les cartes، les cartes ديالي كنركبها هنايا كيف كتشوفوا، les cartes ديالي كنركبها هنايا. وهنا كندير الجاكار ديال ما deux faces او face واحد، وهاد البوطونات باش ندير ال réglage، وهذا ال compteur. كما قلت لكم كنحسب به عدد السطور اللي خدمنا. هذا manivelle كنقلب باش كنخلط العيون، ندير هذا، كتشوفوا كتخلط الماكينة مع بعضياتها. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، ان شاء الله نتمنى الاعجاب ديالكم. الفيديو ان شاء الله المقبل نشارك معكم القبعة ديال الراس ان شاء الله بالماكينه. هنا جيت نشارك معكم ماكينة الخياطه، عفوا، اللي كنخيط بها اي motif خدمتو في التريكو او عندي شي حاجة بغيت نخيطها، او هذه هي الماكينة كنستعمل بها انا، اللي عندي كنستعمل بها، كنخيط بها، كتخيط ليا كلشي تقريبا. هنا كانت عندي الماكينه، كانت عندي ديال الرجل، كانت ماكينة يدويه. هاد الماكينة كانت يدويه، كنخدم بها برجلك، يعني حولتها، درت لها الضوء، ولات تخدم بالضوء، كتضغط عليها هنا وكتخدم. ولات دابا كهربائيه، ولات مريحه اكثر. كنخدم كنخيط بها الكسوات تاع المطبخ، ملابس، يعني موديلات ديال الملابس، الفصاله ديال البيجامات، اي حاجه. المهم كندوز بها كلشي، ما شاء الله عليها. هي معايا من البداية ديال المشوار ديال الخياطه، معايا من البدايه، هي وماكينه التريكو معايا من البدايه، ومحافظة عليهم. كل عام انا كنخدم بهم، كنعاود نجمعهم ملي كنكمل كنسالي، كنجمعها ونغلفها مزيان ونجمعهم حتى كنحتاج ليهم ثاني، ونعاود نرجع ندير لهم الزيت ونحلهم ونشمشهم ونرجع نخدم بهم. وهكا تيبغي ال matériel ديالك باش تحافظي عليه، باش يبقى عندك مده طويله. راه هاد الماكينة تاع التريكو عندي انا ازيد من 12 عام وهي عندي، لا هي وماكينه الخياطه.